شعرية مقلية تنافس في العالم بالنكهة القوية، وإذا ما تعرف إيش هي اعذرني يا وحش أنت فاقد شهية. إذا كان المزاج راح يتظبط يعني شعرية في الفم تتظبط، يا داري يا داري على الكاري خلى كل المشاعر تتخبط. أديها دقيقتين مقلية، روح جيب فيها شوكة وزبدية، منقسها بالنكهة الماجية وعيش تجربة نودز الأصلية. برياني دوم يوم حار وسبايسي، أنا كده راح أطلع اللي في راسي، بهارتها وجودها ده أساسي ولا يجي على بالك إني داسي. شعرية مقلية من الآخر هنا في السعودية، يعني لا تسافر إن ما تعرف إيش هي، يا أخي لا تكابر هنا ما جيت اللي تعطي شيء آخر. والطعم من جد من جد جنان.